منشآت زراعية طبعا، هذه عندهم حلال. والجماعة هذول من حوالي تقريبا معادل بتحكي عن 30 سنة، يمكن أكثر من 30 سنة هذا المنشآت موجودة، وهذا ما كان من دون أي إنذار يعني سابق. شايف هذا الباكس ما يعادل 150 متر، في ثلاثة نفس الشخص يعني أبوه أخوه أولاده. ففي كمان تقريبا اللي بتحكي اليوم عن حوالي ما تقريبا 20 منشأة زراعية اليوم اللي انهدم، يعني مش واحد وثنتين، تقريبا ما يعادل ال 120 وحدة، كل وحدة أكلها مسطح 100 ل 150 متر. كله طبعا عندهم حلال، هنا عندهم في ناس ساكنين فيهن اللي هم مسوين زينكو والباقي طوب يعني ساكنين فيهن. يعني تقريبا صار في تكسير شجرة كثير كثير كثير، خراب يعني، صار كثير خراب عندهم. ها شايف علي؟ هذا البراكس تقريبا هي 150 متر، طبعا كله طوب داخلي ساكنين فيه الجماعة، مش يعني شوف يعني مسكون، هذا هم مش براكس، هذا هم كان ساكنين فيه يعني مسوينه السكنة وقاعدين فيه هو، لأنهم هذول جماعة ضفة. شايف هاي معمر وجاهزين فيه يعني ساكنين في جواته.